النوم ضروري للإنسان، حيث يقضي الإنسان ثلث عمره في سبات. ما هو السبب المهم وراء الحاجة للنوم؟ بشكل عام، لدينا مقدار من التحكم بوقت وظروف النوم، لذلك يقع النوم بين وظيفة جسدية وسلوكية. فما هي الوظيفة العصبية التي تحدث أثناء النوم ونعجز عن قضائها عند النهوض؟ إليكم بعض النظريات. أقدم النظريات هي التي تقول أن النوم يتمحور حول الحاجة لتحقيق أقصى قدر من الكفاءة وتقليل المخاطر والحفاظ على الطاقة. جميع المخلوقات لها أوقات عمل وأوقات خمول. لو نأخذ مثال الخفاش البني الكبير الذي ينام 20 ساعة في اليوم ويستيقظ ل4 ساعات فقط ليصطاد البعوض والفراشات عند وجودها وقت غروب الشمس. لو استيقظ الخفاش أكثر من هذا الوقت لأهدر طاقته وتعرض لخطر الحيوانات المفترسة. النظرية الثانية تشرح حاجة الدماغ إلى فترة ترميم، حيث أن العناصر الغذائية التي استهلكت في النهار تستبدل في الليل. هذه النظرية القديمة ترجع إلى أرسطو، وقد وجدت أدلة حديثة عدة جينات تمارس نشاط ترميم وإصلاح فقط في الليل. النظرية الثالثة تبين أهمية النوم في تطور الدماغ والتعلم والمرونة العصبية. عبر السنين كثرت الأبحاث التي تثبت أن قلة النوم يعيق تعلم مهارة جديدة أو حفظ معلومة جديدة. العجيب في الموضوع أن قدرة الدماغ على تكوين أفكار جديدة تتحسن بعد ليلة نوم جيد. أظهر العلماء أن قدرة الابتكار تزداد 3 أضعاف عند الذين ينامون نوما متواصل في الليل. يبدو أن الدماغ يستخدم فترات السبات ليبني مسارات عصبية جديدة وتقوية الشبكات العصبية التي نستخدمها أثناء النهار لحفظ البيانات وتكوين أفكار جديدة. معدل نومنا في الزمن الحاضر 6 ساعات ونصف، مقارنة ب8 ساعات في الخمسينات. في نفس هذه الفترة الزمنية ازدادت نسبة السمنة عالميا بشكل خطير. أثبت ما لا يقل عن 36 بحث علمي أن قلة النوم يزيد من خطر السمنة، والعلاقة أقوى في الأطفال من الكبار. يبدو أن قلة النوم يحفز المعدة على إفراز الأدرينالين في الدم. هذا الهرمون ينشط الشهية ويشعرك برغبة شديدة لتناول أطعمة نشوية غنية بالكربوهيدرات والسكر. بالإضافة إلى ذلك، وجد أن اضطرابات النوم من الأعراض الشائعة لعدة أمراض نفسية. هذه العلاقة سجلت قبل اكتشاف أدوية الأمراض النفسية، حيث أن المرضى يعانون عادة من اضطراب النوم لسنين قبل ظهور تشخيص رسمي بالإصابة. في مرض الفصام مثلا، وجد فريق لبروفيسور راسل فوستر أن نوم المرضى يتأخر بانتظام بشكل يومي، وكان بعضهم قد فقد القدرة تماما على تنظيم نومهم حسب دورة النهار والليل. أما مرضى ثنائي القطبية فمعروف عنهم أن قلة النوم عادة تسبق حالات الابتهاج الغير طبيعية، وأحيانا تسببها. العلاقة بين النوم والأمراض النفسية وطيدة ومثبتة على المستوى الجزئي. الجينات التي تنظم النوم وتحكم وقته تصاب بخلل واضطراب عند المصابين بالأمراض النفسية. لا تنسوا أن نوم الليل جودته أعلى وفوائده أكثر من نوم النهار. نتمنى لكم جميعا نوما هنيئا مشبع بصحة الجسد وصحة النفس، ولا تنسوا أن صحتكم في أيديكم.